بهذا الفيديو رح نزور مدينة برلين. رح نركب الباص السياحي يلي رح ياخدنا لأهم معالم المدينة. رح أشرح لكم شوي عن تاريخ المدينة، كيف كانت مقسمة لقسمين بأيام الحرب الباردة بين الاتحاد السوفيتي وقوات التحالف بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية. رح أعطيكم معلومات عن بعض الأماكن وأشرح لكم كيف فيكم تلفوا برلين كلها ب10 يورو بس. لو حابب تزور ألمانيا من دول الاتحاد الأوروبي، أنا عملت فيديو سابق بشرح عن القطارات الألمانية السريعة، بإمكانك تدخل على القناة وتشاهده. دعمكم بيهمني ويحفزني إني استمر بعمل فيديوهات فيها صورة حلوة ومعلومة مفيدة. أنا معاذ وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من ألمانيا، تحديدا من العاصمة برلين. تحرك الباص من المحطة الأولى، هاي المحطة اسمها تاونزين ستراسة. الرحلة بالكامل تستغرق حوالي ساعتين، بتوقف الباص عند 18 محطة محددة مسبقا. هاي المحطات هي عبارة عن أشهر الأماكن السياحية الموجودة بمدينة برلين. هذا المسار اللي عم تشوفوه على الخريطة هو المسار الكلاسيكي. في مسار تاني بياخدكم أكتر لداخل برلين الشرقية يلي بقي فيها جزء كبير من حائط برلين على وضعه الأصلي. بآخر هذا الفيديو رح تشوفوا جزء من جدار برلين الموجود بالقسم الشرقي من المدينة. كان جدار برلين رمز مادي ومعنوي لانقسام ألمانيا خلال الحرب الباردة، حيث تم فصل الشرق عن الغرب لأكثر من 28 عام قبل أن يتحول إلى رمز للوحدة والحرية بعد سقوطه عام 1989. في عام 2024 تم تقدير عدد سكان مدينة برلين ب 3.8 مليون نسمة. هاي المدينة كانت مركز سياسي واقتصادي وعسكري لألمانيا من الحرب العالمية الأولى للوقت الحالي. خلال الحرب العالمية الأولى اللي امتدت بين عام 1914 ل 1918 كانت برلين عاصمة الإمبراطورية الألمانية ومركزها السياسي والعسكري. انتهت الحرب العالمية الأولى بهزيمة ألمانيا وسقوط الإمبراطورية، وهالشي أدى إلى إعلان جمهورية فايمر عام 1919. بين عام 1919 و 1933 شهدت برلين ازدهار ثقافي وفني كبير، لكن هالمدينة عانت من أزمات اقتصادية واضطرابات سياسية بسبب معاهدة فرساي. وهي المعاهدة اللي تم توقيعها عام 1919 كانت اتفاقية سلام أنهت الحرب العالمية الأولى رسميا بين ألمانيا وقوات الحلفاء. تم توقيع الاتفاقية في قصر فرساي بفرنسا. فرضت هالمعاهدة شروط قاسية على ألمانيا، بما في ذلك دفع تعويضات ضخمة وفقدان أراضي وتقليص الجيش الألماني. أثارت المعاهدة استياء الألمان، وكانت من أحد الأسباب الرئيسية لنشوء الحرب العالمية الثانية لاحقا. بين عام 1933 ل 1945 أصبحت برلين مقر حكومة أدولف هتلر. خلال الحرب العالمية الثانية تعرضت المدينة لدمار هائل بسبب القصف والحصار السوفيتي في معركة برلين عام 1945، مما أدى إلى استسلام ألمانيا وتقسيمها. تم تقسيم برلين إلى 4 مناطق احتلالية بين السوفييت والأمريكيين والبريطانيين والفرنسيين، حيث أصبحت برلين الشرقية عاصمة ألمانيا الشرقية، بينما أصبحت برلين الغربية عاصمة لألمانيا الغربية. نحن حاليا بالنقطة اللي كان بيجري فيها تفتيش الناس اللي بتنقلوا بين الألمانيتين. هاي النقطة تعرف حاليا باسم تشارلي تشيك بوينت. مثل ما لكم شايفين في صورة جنديين، واحد بيمثل الجيش الأمريكي والثاني جندي من الاتحاد السوفيتي. تعتبر هاي النقطة معلم سياحي بارز في مدينة برلين، وكتير سياح بيحبوا يجوا لهذا المكان ويتصوروا عن نقطة الحراسة. في عام 1961 بنى السوفييت حائط برلين لفصل برلين الشرقية عن الغربية، وهذا الجدار أصبح رمز للحرب الباردة والانقسام بين الشرق والغرب. في 9 نوفمبر عام 1989 سقط حائط برلين، وهالشي مهد الطريق لإعادة توحيد ألمانيا في 3 أكتوبر عام 1990، وبرلين أصبحت عاصمة ألمانيا الموحدة مرة تانية من هداك التاريخ للآن.
وهون وصلنا للمحطة الثامنة يلي فيها نافورة نيبتون. هاي النافورة الأثرية تم بنائها عام 1891، مستوحاة من الأساطير الإغريقية القديمة، سميت كناية لإله البحر نيبتون. بهي الساحة في عدة معالم مهمة مثل مبنى الروتس رات هاوس، أو كما يعرف بقاعة المدينة الحمراء باللغة الألمانية. يعتبر هذا المبنى المقر الرسمي لعمدة برلين ومكاتب الحكومة. بهي الساحة كمان رح تلاقوا برج التلفزيون يلي ارتفاعه 368 متر، بالإضافة إلى الكنيسة المريمية يلي بيرجع بنائها للقرن الرابع عشر الميلادي. وهون وصلنا تقريباً لأهم منطقة ببرلين. هاي المنطقة فيها كمية كبيرة من المعالم الأثرية والمتاحف القديمة. أشهر هاي المعالم هي كاتدرائية برلين، أو كما تعرف بالألمانية باسم البرلينر دوم. تم بناء هاي التحفة المعمارية الفريدة بين عامي 1894 و 1895، وهي الكاتدرائية تعرضت لأضرار كبيرة خلال الحرب العالمية الثانية، وتم إعادة ترميمها وافتتاحها عام 1993. تعتبر أحد المقرات الرئيسية للكنيسة البروتستانتية. بإمكانكم تطلعوا لأعلى الكنيسة من خلال صعود 270 درجة ومشاهدة منظر بانورامي لمدينة برلين وجزيرة المتاحف. سعر التذكرة لدخول الكاتدرائية حوالي 10 يورو. وهون نزلت أتمشى شوي بين الكتل الخرسانية الضخمة. هي المتاهة عبارة عن نصب تذكاري للتذكير بضحايا الهولوكوست. بهذا المكان في 2711 كتلة خرسانية مستطيلة بارتفاعات متفاوتة على مساحة 19,000 متر. بعد حوالي 300 متر من هذا النصب منلاقي بوابة برلين الشهيرة، أو كما تعرف باللغة الألمانية براندنبرغر تور. تم بناء البوابة بين عامي 1788 و 1791 بعهد الملك البروسي فريدريش ويليام الثاني. خلال فترة الانقسام كانت البوابة موجودة عند جدار برلين، وهذا الشيء جعل الوصول إلى صعب جدا. لكن بعد زوال الجدار أصبحت البوابة رمز للوحدة والسلام. بعد حوالي 300 متر من البوابة الشهيرة رح تلاقوا مبنى البرلمان الألماني، أو كما يعرف بالرايخستاغ. هذا المبنى بني عام 1894. تم تصميم قبة البرلمان لتكون زجاجية وشفافة بهذا الشكل كرمز للديمقراطية السياسية والشفافية في الحكم، حيث يمكن للناس والزوار مشاهدة أعضاء البرلمان أثناء جلسات الحكم. في عام 1933 تعرض لحريق ضخم كان له تأثير كتير كبير على التاريخ الألماني. نتيجة لهذا الحريق أدولف هتلر أعلن حالة الطوارئ وعزز من سلطته على الحكم. ظل المبنى مهجور خلال فترة الحرب الباردة، لكن بعد إعادة توحيد ألمانيا أصبح المبنى مقر رسمي للبرلمان الألماني، أو كما يعرف البوندستاغ، من تاريخ 1999 للآن. وهون وصلنا لمحطتنا الأخيرة واللي هي عند الكورفرستندام، أو كما تعرف اختصاراً عند أهل برلين بالكودام. بهيدا الشارع في كنيسة القيصر ويليام التاريخية يلي بقيت شاهد على أضرار الحرب العالمية الثانية. كما يوجد أيضاً أغلب الماركات العالمية، حيث يعتبر هذا الشارع هو شارع التسوق الأساسي لبرلين. بالنسبة لسعر تذكرة الباص السياحي بالخط الكلاسيكي كانت 25 يورو، لكن نصيحتي لك لو عندك وقت وحابب تستمتع بالتجربة المحلية إنك تستخدم مترو الأنفاق. هذا المترو بيوصل لأغلب الأماكن في مدينة برلين. فيك تستخدم المترو لمدة 24 ساعة كاملة ب10 يورو بس، يعني رح توفر 15 يورو عن سعر الباص. لكن لو حابب تروح أماكن تانية أو ما تلتزم بخط الباص فالمترو هو خيار مناسب. الفرق الوحيد إنه بالباص السياحي رح تاخد جولة سريعة ومركزة عن أبرز المعالم، وأنا هذا الشيء فضله كتير لأن بالعادة الزمن عندي مهم.
وهون وصلنا لنهاية الفيديو لهذا اليوم. حابب إني أشكرك أنك وصلت معي لهيدا اللحظة. لو ما كنت مشترك بالقناة فيا ليت تشترك، اشتراكك بدعمني وبحفزني إني استمر بعمل فيديوهات فيها صورة حلوة ومعلومة مفيدة. أنا معاذ وأهلا وسهلا فيكم بالقناة.